مرحبا، كيفكن يا حلوين؟ ان شاء الله تكونوا تمام. مثل ما وعدتكن اليوم نفذت الفكرة يلي طلبتوها مني وعملت شخصية الدعسوقة. وبما انه التحدي تعليقات المتابعين مكمل معنا، شوفوا مين منور الفيديو اليوم بافكاره وتعليقاته الرهيبة. واذا حابين تكون فكرتكم هي الفكرة الجاي وننفذها بالفيديو وتشوفوا تعليقكم طالع معي بالشاشة، انزلوا هلا على الكومنتات وكتبوا لي كل افكاركم وتحدياتكم. عم شوف كل التعليقات، فشاركوا وعلقوا كتير لحتى تطلعوا بالفيديو الجاي. ويلا خلينا نبلش نشوف كيف طريقة صنع الدعسوقة الرهيبة واللي راح تكون كتير بتجنن. خليكن معي لاخر الفيديو، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل الفيديوهات الحلوة اللي عم بعملها.
بنكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم. إن شاء الله تكون شخصية الدعسوقة عجبتكم، طلعت مثل ما بدكم. ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو وتشاركوه مع رفقاتكم، والأهم من هيك انزلوا فورا على الكومنتات كتبوا لي شو حابين تكون الفكرة أو الشخصية الجاي لحتى أختار منها وأعرض تعليقكم بالفيديو القادم. بشوفكم بالفيديو الجاي. سلام.